السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مباركة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوجبة ديال الغداء او عشاء خفيفة سهلة في التحضير، لذيذة، والاهم انها كتحضر بسرعة. كنت نزلت لكم صورة ديال هاد الوجبة هادي على المنتدى في اليوتيوب، وبزاف منكم اللي طلبوا الوصفة. كنعتذر على هاد التأخير. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا معايا فيه. ويلا نبداو بسم الله. بسم الله. اول شيء غادي نبدا التحضير ديالو وهي التحليه، حيت يعني خاصها واحد المده باش تبرد. المهم نتوما على حساب كنتو هاد الوجبه هادي تحضروها للعشاء كديروا هادشي في الصباح، كنتو غادي تحضروها للغدا فتقدروا تحضروا يعني هاد التحليه هادي بالليل. بالنسبه للتحليه غادي تكون عباره على فلون مع سلطه ديال الفواكه. في كاسرونه درت نص ديال الحليب، علبه ديال الفلون ديال كريم كراميل، واحد 2 معالق كبار ديال السكر او حسب الذوق، وضفت واحد المعلقه صغيره ديال النشا او مايزينا، او ممكن ديروا بودره ديال لا كريم باتيسير او ما كديروش كاع. صافي خلطت جميع المكونات مع بعضياتها حتى نسجموا. درت الكاسرونه فوق النار حتى يعني كيوصل لينا الخليط ديالنا لدرجه ديال الغليان، ومن بعد غادي نصب الخليط ديال الفلون ديالنا في هاد الكؤوس. بالنسبه للكؤوس انا هنايا استعنت بهاد المول هذا ديال الكاب كيكس، او يعني تقدروا ديروا واحد المنديل ولا شي حاجه، غير باش منين كنحط هكايا الكاس ديالنا فيه الفلون كيبقى واخد داك الشكل مائل، يعني منين كيبرد كيبقى محافظ على داك الشكل ديالو، باش هكا جهه كتجي فيها الفلون وجهه كتجي فيها السلطه ديال الفواكه اللي غادي نقدمو من بعد. صافي غادي نبقى كنصب هكا الفلون ديالنا كنديرو في داك المول ديال الكاب كيكس، غادي نخليهم فوق سطح العمل حتى يعني كيدفاو لينا وكيبردوا، وعاد ديك الساعه غادي ندخلهم للثلاجه بالمول باش كيبردوا لنا مزيان وكيبقاو محافظين على الشكل ديالهم. مباشره غادي نمر باش نشرمل العدند، او ممكن ديروا صدر ديال الدجاج الا بغيتو. المهم انا كان عندي العدند، تقريبا درت واحد 400 غرام ديال العدند اللي قطعته هكايا على شكل صبيعات. ضفت له واحد شويه ديال الخل ديال الحامض، او كدير واحد العصيره ديال الحامض. ضفت شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال زيت الزيتون، وغادي ندير واحد تقريبا واحد المعلقه صغيره او معلقه كبيره ديال الزعتر. صافي هذه هي التتبيله اللي غادي ندير من اسهل ما يكون. غادي نشرمل به هاد يعني العدند ديالنا غادي نشرملو بهاد التتبيله ونخليه حتى الوقت ديال التحضير ديال الوجبه، باش عاد ديك الساعه غادي نكملوا باقي التحضيرات. بسم الله. نبداو الان التحضير ديال الوجبه. بالمناسبه انا هاد الوجبه هذه كنت قدمتها للعشاء، لذلك يعني اللدان وكذلك التحليه فكنت حضرتهم في الصباح. في طنجره درت واحد المعلقه صغيره ديال الزبده مع شويه ديال زيت الزيتون. غادي نخلي ديك الزبده حتى يعني كتذوب لينا تماما مع الزيت. من بعد غادي نضيف واحد الزلافه ديال الروز كلاصي اللي طبعا تيكون منقي ومغسول، وغادي نشحرو هكايا في ديك الزويته. فمنين كنشحرو الروز ديالنا مع الزيت والزبده هكايا ما كيتعجن ليناش الروز وما كيتلصقش وتتجي هكايا مفرك، وكيجي الروز الحبه على خوه ويعني هكايا محلولين. صافي غادي نضيف من بعد واحد الوريقه ديال سيدنا موسى. غادي نتبل بشويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار وشويه ديال العطريه ديال الدجاج. بما انني انا هنا دايره العدن فدرت العطريه ديال الدجاج. الا درتو اللحم او كفته ولا شي حاجه كديروا العطريه ديال اللحم. رافقتوا هذا الروز مع السمك تديروا العطريه ديال السمك. او الا ما كانش عندكم التوابل تقدروا ديروا الضمات ديال البنه، وخا الصراحه انا ما كنديرهمش، انا دائما كنكتفي غير بالتوابل والاعشاب فراهم كينسموا وكيعطيو واحد البنه رائعه. صافي هنايا شحرت داك الروز مع ديك التتبيله مع ورقه ديال سيدنا موسى، العطريه ديال الدجاج المليحه والبزار، وبنفس الزلافه اللي عبرت بها الروز. كان فيها تقريبا واحد 200 غرام ديال الروز، او على حسب الافراد ديال الاسره ديالكم. وزنت بها 3 ديال زلافات ديال الماء. صافي غادي نخلي الرز ديالي جانبا كيطيب، وغادي نمروا باش نطيبوا العدن ديالنا. في مقلاة درت شويه ديال زيت الزيتون، او كديروا خليط ديال زيت الزيتون وزيت نباتيه، وغادي ندير فيه داك العدن نخليه تقريبا كيتشحر حتى كيولي اللون ديالو ابيض.
فهاد المرحلة هادي ممكن ديروا واحد الفص ديال الثوم، او في الاول فاش تكونوا شرملتوا لادند ديالكم او الدجاج كديروا معاه يعني كتخليوه في ديك التتبيله، كتحكوا واحد الفصيص ديال الثوم. مهم انا نسيت حتى طاب ليا لادند، عاد ديك الساعه درت غير الثومه بودره، بغيت باش ما يجيش هكايا النكهه ديال الثوم تبقى لي قويه وما غاديش يطيب، فمن الاحسن ضفت غير الثومه بودره. صافي هنا بعد ما كيف شفتوا اللادند ديالنا راه تقريبا طاب، غير ولا اللون ديالو ابيض وصافي. ضفت عليه واحد الحبه ديال البصل اللي قطعتها الى شرائح، واحد الحبه صغيره ديال الفلفله حمراء، وحده فلفله خضراء حتى هي قطعتها الى شرائح، او كتقطعوا الى مربعات صغار، المهم اللي بغيتو. غادي نضيف كذلك واحد المعلقه كبيره ديال مركز ديال الطماطم، ولا كان عندكم المركز ديال الفلفل الاحمر او دبس الفلفل الاحمر، راني فايته نزلت لكم طريقه التحضير ديالو على القناه، غنخلي لكم الرابط ديال الوصفه اسفل في صندوق الوصف. كذلك حتى مركز الطماطم حتى هو راني حضرته معكم، حتى هو نخلي لكم الرابط ديال الوصفه اسفل في صندوق الوصف. ضفت هنايا واحد شويه ديال الفلفله حاره، يعني قطعتها هكا الى مربعات، او ديروا الهريسه او ديروا سودانيه او الحار، مهم الحار تيبقى على حسب الذوق ديالكم. كنخلط هاد المكونات، ومن بعد هنايا غادي نضيف واحد الزلافه ديال داك المرق اللي طاب فيه الرز. ضروري ما كديروا داك الماء ديال الرز حتى يكون فيه النشا، وهكايا كنحصلوا على واحد لاصوص اللي كتجي خاتره ومعلكه، وزائد انها كتكون منسمه بالتوابل ديال الدجاج بورقه ديال سيدنا موسى، فتزيد يعطي واحد النسمه واحد النكهه رائعه في الطبق ديالنا. صافي غادي نغطي عليه وغادي نخليه حتى يعني كطيب لنا ديك البصله مع الفلفله الحمراء والفلفله الخضراء، وكنحصلوا على واحد لاصوص اللي كتجي خاتره ومدغمره. صافي على ما يعني كيطيب لينا لادند ديالنا مع الخضر. الرز تقريبا راه قرب يطيب، يعني تقرب يطيب، عاد زيت منه ديك الماء اللي بقالو. الان غادي نمر باش نحضر التحليه ديالنا. كيشتو هنايا الفلون بعد ما برد، فواخا يعني كنحيدوه تيبقى محافظ على الشكل ديالو. صافي وغادي ندير هكايا في الجانب الثاني اللي بقى خاوي، غادي ندير شويه ديال الفريز مع شويه ديال الموز، المهم فواكه على حسب نتوما اللي عندكم في البيت، تقدروا ديروا اي فاكهه بغيتو. ومن بعد غادي ندير شويه ديال عصير البرتقال. بغيتو هاد التحليه ديال سلطه الفواكه تجيكم عاقده، فكتاخذوا عصير ديال البرتقال كديروا معاه الفلون وديرهم فوق النار، وديروهم يعني فوق الفواكه هكايا تيجيكم يعني شاد راسو، ولكن عاوتاني خاصو مده باش يبرد. المهم انا اكتفيت غير هكا سلطه ديال الفواكه عاديه قدمتها مع الفلون، المهم كتجي لذيذه كتغيير فقط. يعني سلطه الفواكه راه كلشي كيعرف يحضرها، غير هو تيبقى اليوم ديريها عاديه، غدا تضيفيها مع الفلون، بعدو يعني ديريها بشكل اخر، وهكذا الواحد هي تيبدل في التقديم وصافي. صافي هنا التحليه ديالنا راها واجده. الروز ديالنا كيف كتشوفوها راه وجد وطاب، كيف كتشوفوا كتجي هكايا الحبه على اختها، تيجي مفرك ما تيجيش معجن، منسم بديك التوابل ديال الدجاج وريقه ديال سيدنا موسى. غادي ندير واحد شويه ديال المعدنوس، تقريبا واحد المعلقه كبيره، او تقدروا ديروا شويه ديال الزعتر، بما اننا دايرين في لادان شويه ديال الزعتر. المهم انا ما درتش الزعتر، خليته منسم هكايا بديك وريقه سيدنا موسى والعطريه، ضفت غير شويه ديال المعدنوس. صافي كنخلطو هنا تيكون الرز ديالنا راه وجاهز. حضرت كذلك واحد السلطه المغربيه ديالنا اللي كتكون فيها الخس مطيشه الخيار والبصله، وكذلك هنايا لادند ديالنا حتى هو راه جاهز. يعني كيف كتشوفوا كتجي فيه واحد لاصوص خاتره وبنينه ومنسم، خصوصا ضفنا له داك المرق اللي طاب فيه الرز، عطاه واحد المذاق يا سلام. بالنسبه لهاد الحشوه هادي، بالنسبه لهاد لادند ممكن ديروه كحشوه، تخلطوه مع لي بات، تخلطوه مع الرز، ديروه هكايا كوم دي تاكوس، غير هو خصو يجي مخاتر كتر. الان غادي نبدا التقديم ديال الطبق. المهم غادي نقدم لكم غير في واحد، و يعني نفس الشكل راني غادي نحضروا بالاطباق
يعني الباقية. خديت واحد الإطار، المهم على حساب نتوما الإناء فين غادي تقدمو أو الطبق فين غادي تقدمو. إلا كان كبير كديروا زلافة، إلا كان هكا صغير تقدروا ديروا غير إطار دائري مربع على شكل قليب. المهم الإطارات دابا أو الطوابع راه ولاو في أي بيت. خديته درت الروز في الوسط ديال الطبق وعمرت الإطار مزيان بالروز وضغطت عليه، وهكا كيف كتشوفوا فراه كيتحيد بكل سهولة. وفي الجوانب درت في جانب درت لادند ديالنا مع الخضر والصلصه، وجانب درت السلطه المغربيه ديالنا. ممكن ديروا شويه ديال الخضر سوتي او ديروا اي سلطه نتوما كتفضلوها. صافي وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. وجبه اللي خفيفه سهله في التحضير ولذيذه، والاهم انها كتحضر بسرعه. تقدروا تحضروا هاد الوجبه هذه سواء للغداء او للعشاء، خصوصا دابا يعني الواحد ما كيتحركش بزاف تيبقى نهار كامل في البيت. هكايا وجبات اللي خفاف ومشبعين وصحيين. يعني نتمنى ان شاء الله الوجبه ديال اليوم تعجبكم وتكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. الا عجبكم الاقتراح ديال اليوم ما تنساوش تشجعوني بواحد اللايك، تخليوا لي الراي ديالكم والاقتراحات ديالكم في التعليقات، وما تنساونيش من صالح الدعاء ديالكم بالصحه والراحه، والسلام عليكم.